شايفة يا أنسة رجاء، بسهرة واحدة أخذتي كل اللقاءات والريبورتاجات اللي بدك إياها، برافو عليكي. إيه عن جد شكرا كثير لك أستاذ نادر. رجاء قربي شوي. نادر في عنده كم دور صغار، يعني شغلة مشهدين ثلاثة. حنعطيكي دور تزبطي أمورك فيه وبتتدربي مشان المسلسل الجاي قايمين لك دور كثير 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 أساسي. إيه بس أنا ما بدي آخذ دور حدا. مين قال حتاخذي دور حدا؟ حتاخذي دورك، دورك بزيادة. بالمسلسل الجاي رح تاخذي دور الكل. شو راح جاد؟ مين جاد؟ جاد رفيقنا بالجامعة. يبدو بلشت السلطنة مزبوط. حاطلب لك كاس ثاني. لا لا ما عاد فيني، مدري شو صار لي، ما بعرف، شربت كثير. خدي شفة واحدة بس. طيب. إذا بدك بنقوم. ها؟ لا لا معلش، أنا عن إذنكم بس شوي. نادر، نادر، على المستشفى دغري، يلا.